اول حاجة هنستخدم كيلو حمص كامل وهنغطيه بالمية وهنسيبه لمدة يوم كامل، لازم يفضل منقوع في المية يوم كامل. وبعد يوم كامل لازم نصفي المية بتاعته كويس قوي مرة واتنين وتلاتة، ونتأكد ان الريحة اللي فضلت في المية علشان هو بات في يوم كامل اتخلصنا منها خالص. يعني هرمي المية اللي بات فيها وهغسله مرة واتنين وتلاتة لحد ما اتأكد ان ملوش ريحة ونضف تماما. بعد كده اجيب حلة تانية ونصها مية وهسيبه يتسلق على النار عادي جدا لحد ما يتسلق سلقة حلوة كده. هنكون عملنا له التتبيلة، هسيبه على النار لحد ما يتسلق كويس قوي. بعد كده بقى استخدم 20 فص توم وهرسهم كويس قوي. خلاص كده هرست التوم. هبدأ بقى ان انا اجهز الطماطم. استخدمت 10 حبات طماطم وفلفل وشطيطة، وحطيت شوية مية كده تسهل الخلط، وقطعتهم، وحطيت كمان معلقتين او 3 كاتشب. وهبدأ بقى ان انا اخلط كل الطماطم مع الفلفل مع الشطيطة مع الكاتشب كويس قوي مع بعض. وهبدأ ان انا اصفي الطماطم كل الكمية اللي انا عملتها. بدأت ان انا اكمل بقية الكمية اللي معايا واخلصها برضو واصفي الطماطم زي ما عملنا في اول مرة. اهم حاجة نصفي الطماطم كويس قوي. بعد ما صفيناها بقى هنجيب على النار معلقتين كده سمنة، وهننزل الفصوص التوم اللي احنا هرستها مع بعض. ومش هنستنى التوم ياخد لون، يدوبك بس ريحته تظهر هننزل عليه الطماطم على طول. مش بيحتاج وقت التوم، مش عاوزاه ياخد لون عشان ما يبقاش طعمه مر. فهنزل عليه الطماطم على طول. واستخدمت بقى مكعب مرق دجاج. انا استخدمت 3، استخدمت في الاول 2 وبعد كده زودت واحد في الاخر. فاستخدمت 3 مكعبات مرق الدجاج وربع معلقة، واستخدمت ربع معلقة بابريكا وربع معلقة شطة وربع معلقة فلفل وكمون وكاري. واستخدمت معلقتين كاتشب كبار مليانين، الكاتشب بيدي طعم حلو جدا. وبعد كده سبتها بقى على النار شوية لحد ما بدأت ان هي تغلي. بعدين جبت الحمص بعد ما اتسلق كويس قوي ونزلته مع الخلطة دي كلها. نزلت كل كمية الحمص بعد ما اتسلق كويس، لازم نتأكد ان الحمص اتسلق كويس قوي. وبعد كده نزلته بقى في التتبيلة دي وهديت النار على الاخر وسبته حوالي ربع ساعة يدي كده يقلب مع بعض عشان الحمص يشرب من التتبيله كويس قوي. لازم نسيبه كده شويه، يعني مثلا ربع ساعه على نار هاديه يقلبه كده عشان الحمص ياخد من طعم التتبيله. لانه لو ما قلبش مع التتبيله هتحسوا ان انتوا بتشربوا التتبيله لوحدها والحمص لوحده. بعدين بقى حطيته في كوبايات كده، هو سخن طبعا، الحمص بيتشرب سخن في الشتا كده بجد تحفه، مشروبي المفضل. وبعدين حطيت شويه ليمون.